السلام عليكم جماعة الخير، نهاركم مبروك، ان شاء الله تكونوا بخير. من ذاك واحد تجي واحد الافكار في راسو، يحب يموديفي. بالزرب تاعي رحت نحيت l'assurance هذه كالايت، هذه 202. نوصي جماعة الكالايت ولا اللي عندهم الكالايت ولا اللي عندهم هذا l'assurance هذايا ما ينحوش، غلطة، ما كانش اللي ما يغلطش. رحت نحيت كاطالي هذا l'assurance تاعها ولا يدير الحس، وكرهت باش نسوقها، ما نكذبش عليكم، ما باليش باللي لهذه الدرجة يدير الحس. ما بالي فيه l'assurance هذا ال pont تاعها، mais ما فيهش، هو l'assurance كاع راه هنايا، واللي دارو كيما يقولوا ماشي حمار. كي نحيتو ال moto ما قدرتش نسوقها من حيث الصوت ولا من الصوت ولا من ال reprise. ال reprise ينقص بزاف. مثلا زعما تكون تمشي 80 ترالونتي تحب تعاود تاكسيريلي ال moto تفشل كاع، ما كاش كاع. تسمى هذا يعاونها باش تشد ال reprise تاعها، باش تشد، يعاونها فهمت، يعاون ال chuchotement. دوك انا رحت نحيتو، كرهت ال moto، السوقه كرهتها والله، راه كرهتها، غلطه درتها. mais alors مالا جماعة الكالايت ولا اللي عندهم، صباح الخير خويا بيرلو، الله يحفظك لافي. نوصيكم ما تنحوش، parce que راح نعاود نركبو. نوصيكم ما تنحوش، راح نعاود نركبو. والسلام عليكم.